ان كل شيء ميك عليا، كل شيء كيحسبني بحال شي حمقى. انا كنطير وننزل في المحاكم وفي الكوميساريات وفي الناس والناس وندير الخيمة ونمشي نمثل ونمشي باش نعرف الحقيقة ديال ولدي ونجيب الاخبار. ندير صفحة ونعبر بها على ولدي، كندير كلمات ديال الشعر هكذاك، كنخوي قلبي على مسائل ولدي وكنعلم الناس بشنو كاين. هاد الناس هادو خصهم يفهموا باللي انا غادي ما غاديش نتزعزع، وباللي خص الراي العام يعرف باللي انا كنقول هاد الشيء باش الملف راه باقي طويل وباقي فيه عناصر اخرى وباقي فيه ما يدار. السلام عليكم. نعم، دارت بيا شكاية ما ناوية بها مع الماء. جالسة في داري حتى جا عندنا جاتني استدعاء من طرف رجال الشرطه، رجال الشرطة القضائيه. صافي امتثلت عندهم. ذاك النهار نيت هما كاع عطاوني التاريخ ديال غدا وانا مشيت ذاك النهار، tellement ما عرفاش راسي باش تبليت. المهم مشيت صبت راسي باللي انا ناس دايرين بيا شكاية comme quoi انا درت بهم التشهير. حنا دابا عاد نضنا كنشكيو بهاد السيدة هادي المحروقه على ولدها اللي كتقلب عليه عبر جميع المواقع الاجتماعية وعبر جميع المنصات. مسكينه كتموت وتموت باش تعرف حقيقة ولدها. حنا غنوضوا دابا وغادي نزعزعوها وغادي نفعفعوها زعما، وغادي نديروا بها شكاية كيديه. وهاد الشكاية انا في داك الساعة فهمتها على انها كانت دارت غير باش يتكمموا لي الفم ديالي باش ما نهضرش، باش ما نقولش انا شنو عندي، حيت انا حلفت حتى غنقول شنو الناس اللي متورطين في هذا، وغادي نفضحوا واحد بواحد بالاسماء، ومستعده للعقاب كيف ما كان اذا كنت انا في موقف خطا. نعم، اذا هذه هي علاش داروها. وحمدت سيدي ربي انني ما تزعزعت ما والو، ما فكر شي عجينه، ما دايرة حتى شي حاجه. صافي انا جاوبت على الاسئلة ديالي. صبت داكشي عاد حاطينه بدون دليل. انا كنطلب الدليل. اللي قال لي قلت بارون المخدرات يعطيني الدليل، اللي قال لي قلت نكره يعطيني الدليل، اللي قال لي انا قلت بلي مثلا درت تصاور ودرت الاسماء. انا في 2016 عبر واحد الصفحة ديالي فيسبوكيه درتها، كنتجاوب مع الناس. عندي شغل، الشغل هو التهامي، خاصة غير بالتهامي، لدرجة انني سميتها que justice soit faite pour تهامي بناني. يدخلوا الناس يشوفوها، ما فيهاش شي حاجة اللي غادي تديني نهائيا. فيها مجموعة صور درتها استفزازيه انذاك لان بغيتهم باش يتحركوا معايا، لان كل شيء ميك عليا، كل شيء كيحسبني بحال شي حمقى. انا كنطير وننزل في المحاكم شي خشوم يجوا دابا هما ويديروا بيا شكاية comme quoi راني شهرت بهم. انا شهرت بثلاثة ديال الناس تما ولا بربعه غير باش نجبدهم باش يا ربي يمشيو يدعوني، لدرجة ان ام واحد فيهم قالت لك انا je vais l'attaquer en justice alors que m'a attaquée jusqu'à maintenant. كندير كلمات ديال الشعر هكذاك، كنخوي قلبي على مسائل ولدي كنعلم الناس. كنعرفتي راسك عندك الحق باش تاتاكيني على يجوا دابا هما ويديروا بيا شكاية comme quoi راني راسك ما كاين لا قانون لا حتى شي حاجه. دابا عاد نتوما كتجبدوا هذا القانون. لا سيدي، التقدم راه حاصل في هذه القضية هذه. ربي يمشي ودعيني. هذاك لو كان كاع كانت اصلا درتها زعما وكيتمثل فيها التجريم. اذا كان عرفتي راسك عندك الحق باش تاتاكيني à l'époque، كون راك اتاكيتيني. صبتي راسك ما كاين لا قانون لا حتى شي حاجه. دابا عاد نتوما كتجبدوا هذا القانون. لا سيدي، التقدم راه حاصل في هذه القضية هذه. زيدون هذاك لو كان كاع كانت اصلا درتها زعما وكيتمثل فيها التجريم. bon، اذا هاد الناس هادو خصهم يفهموا باللي انا غادي ما غاديش نتزعزع، وباللي خص الراي العام يعرف باللي انا كنقول هاد الشيء باش الملف راه باقي طويل وباقي فيه عناصر اخرى وباقي فيه ما يدار. راه ما كايناش يحرق شوط، راه ما كاينش هذوك الجوج. حنا لا بقينا بداك الجوج والله ما غنعرفوا ولدنا اش وقع به ولا عرفناه. اذا حنا غادي نمشيو la légende كلها، غنمشيو لها الجوانب ديالها حتى نعرفوا شنو كاين. دابا الناس تاع عبر التعليقات ديال هذا تيقول لك الا عندك شي حاجة حطيها. ماشي اجي وحط ولدي، ماشي اجي وحط بنتي، ماشي اجي وحط. لا لا اسيدي، لا، ماشي اجي وحط. راه خصك تعرف فوقاش تحط. بالعكس، انا رحموني نرحمهم، ما رحمونيش والله ما رحمت شي واحد، وانا مستعدة للعقاب. العقاب لان غيكون تعسف بما ان كنطلب حقي وغنهضر على حقي. داك الساعات لو غيقولوا راه ما كاينش يحرق شوط، راه ما كاينش هذوك الجوج. حنا لا بقينا بداك الجوج والله ما غنعرفوا ولدنا اش وقع به. ولا عرفناه. اذا حنا غادي نمشيو la légende كلها، غنمشيو لها الجوانب ديالها حتى نعرفوا شنو كاين. دابا الناس تاع عبر التعليقات ديال هذا تيقول لك الا عندك شي حاجة حطيها. ماشي اجي وحط ولدي، ماشي اجي وحط بنتي، ماشي اجي وحط، لا لا اسيدي، لا، ماشي اجي وحط. راه خصك تعرف فوقاش تحط. بالعكس، انا رحموني نرحمهم، ما رحمونيش والله ما رحمت شي واحد، وانا مستعدة للعقاب. العقاب لان غيكون تعسفي، بما انا كنطلب حقي ونهضر على حقي. داك الساعات لو غيقولوا التشهير بعدا تجي معاهم، اما دابا التشهير ما واكلش. انا بالعكس كنتحفظ. نهار واحد ال live او مع في واحد الفيديو live je pense، parce que جبت واحد الاسم دغيا ودغيا ودغيا ونقطت راسي، عادي عادي. وزيدون شوف، انا ام مكلومه، تجي معايا نشهر وتجي معايا كلشي، واخا ندخل الحبس. خاصني نفضح، خاصني نفضح. او لا عطيوني جثة ولدي، جثة ولدي، جثة ولدي يا عباد الله. فين مدفون ولدي وباش مات؟ ويمشيو الناس يتعاقبوا هادو الناس اللي داروا. اما بارون المخدرات ولا بارون المهدئات لا يهمني بتاتا، داكشي لا يهمني. انا ما عندي فين ندخل في المخدرات. انا كناكل طرف الخبز، ما عنديش نبقى نعرف الناس كيف كياكلوا الخبز، سوقهم هذاك. انا عطوني غير ولدي. غندعي كل واحد واحد قال تهامي، قال تهامي عيش، وقال تهامي خدا overdose، وقال تهامي سقنا له. بعدا اولا هذا كاع اللي كيهضر على التهامي انه دار ودار، على السلامة والعافيه. انت خصك تمثل في حقك شكاية كونك عرفتي وما علمتيش، فهمتيني؟ هادشي كله انا عندي مزمم، ولكن اتقيت الله فيهم. انما دابا انا قلت لكم الخير بالخير والبادئ اكرم، والشر بالشر والبادئ اظلم. بداو معايا بالشكايات، انا معاهم في الشكايات. ما نعرف، لا ما نعرف حتى شي واحد اللي دار شي حاجة في حق التهامي وفي حقي انا، اللي حتى الشرف ديالي تطعنوا فيه، فهمتيني؟ فهمتي؟ حتى هذيك غادي نزممها، جا وقتها. هما اللي بغاو هذا الشيء، ولكن هكذاك والله ما غادي ندوخ على l'affaire ديال التهامي، والله ما غادي نزيغ على السكة ديال التهامي. غادي نمشي en parallèle، تهامي هنا وهما هنا. الثقة في النفس والثقة في القضاء واول حاجة الثقة في الله سبحانه وتعالى اللي مسخر القضاء ومسخر المسؤولين ومسخر الله سبحانه وتعالى. هي توكل على ربي وما تخافش. شوف، ان الله يمهل ولا يهمل. التهامي حقيقته غادي تبان. كنقولها دائما، كنقولها، انا اللي عارفه راسي ان حقيقة التهامي غادي نبينها كيف ما بغى يكون الحكم، كيف ما حقيقة التهامي غادي تبان. اللي حط، لان قاضي التحقيق تيقول في المحضر ديالو اللي حاله مع الجلسة القتل العمد، هاد الجوج كيقول بان ما عطاوش معطيات من بعد 11 الليل. هادشي كاينه عند قاضي التحقيق وكاينه في المحضر اللي غيدوز في الجلسه. كيفاش من بعد 11 الليل؟ وهي جاو ناس اخرين اللي كملوا الجريمه، دوك اللي كملوا الجريمه. درت انا شكاية استدعي الوكيل العام الملك اللي السابق، درت لي تكون عصابة اجراميه بهاد الناس، وحطيت الاسماء ديالهم، وحطيت ثاني عند قاعة في الجلسه، حيدنا ذاك التكييف واختطاف وهذا، حطيت القتل. ديك الساعة كانت جات شاهده تما. كيفاش تحضر ديك الشكاية اللي درت انا؟ حيت هو شاف ديك الشكايه.